وعلينا معه في اعلى التقوى واعلى المغفره. الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر، ولله الحمد. اللهم انصر من نصر دين سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. بارك وسلم. ربنا يا مولانا واجعلنا منهم واخذل من خزل دين سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى اصحابه اجمعين. بارك وسلم. ربنا يا مولانا ولا تجعلنا منهم. الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر، ولله الحمد. عباد الله رحمكم الله، ان الله تعالى يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولا ذكر الله تعالى على مولى وجل وذل وعظم وهم اكبر. وعلينا معهم يا اهل التقوى واهل المغفره. الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر، ولله الحمد. اللهم انصر من نصر دين سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. بارك وسلم. ربنا يا مولانا واجعلنا منهم واخذل من خزل دين سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى اصحابه اجمعين. بارك وسلم. ربنا يا مولانا ولا تجعلنا منهم. الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر، ولله الحمد. عباد الله رحمكم الله، ان الله تعالى يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولا ذكر الله تعالى على مولى وجل وذل وعظم وهم اكبر.